لو تعرف قديش رح اشتاق لك، يعني رب العالمين كاتب علينا نضل نفترق. ولا يهمك سلطانة، إن شاء الله هي آخر مرة. إن شاء الله. باشا، شو جايب معك؟ هالصندوق لك سمو الأمير، في جواته سيف وعباية والدك المرحوم السلطان مراد وشوية أغراض رح تعتازن. يعني قلت لحالي بلكي بيواسوك ببعدك عن عيلتك. فكرة كتير حلوة يا ذو الفقار، رغم المسافة اللي رح تكون بيننا هيك رح تحس حالك قريب من عيلتك يا اسكندر. سلطانة، صار لازم ترجعي على القصر، ما بدنا حدا ينتبه لغيابك. ما بعرف امتى رح شوفه يا ذو الفقار، خليني معه شوي تاني. هالمرة أكيد سفرتي ما رح تطول منوب يا سلطانة، بإذن الله رح أرجع بس لحتى لم جيشي مشان أقدر أخذ حقي. سلطانة، خليني أخبر السلطانة. سكر تمك، السلطانة صفية ما بدها إذن. سلطانة، لا تنسي تسلمي لي على أمي. فيك تنزلها هلا، صار عندنا شحب المواد. قولي لها قد ما بعدت هي رح تضل بقلبي وعقلي طول الوقت. إن شاء الله. ولا يهمك أخي، رح خبرها أكيد. لأنه هي البضاعة ما بتكفينا. تكرم عينك، والله عم نساوي كل شيء بيطلع بإيدنا. يلا يا ابني خلي رجالك شوي شوي على مهلك. تكرم عينك يا أخي. باشا، شكرا لك على كل شيء عملته معي، وإن شاء الله بس أرجع رح يكون لك مكان كتير كبير عندي. هذا واجبي سمو الأمير، أنا كل شيء عملته معكم بس كرمال سلامة العائلة الحاكمة وبقاء آل عثمان. بعرف يا باشا، بعرف. ما رح انسى ابدا اللي عملته يا ذو الفقار. انت قدرت تنقذ امي وساعدتني لانقذ اخي الوحيد. بأمان الله ورعايته. صار لازم نرجع على القصر عمشة. ما قدرتي تحصلي على اللي بدك اياه يا قسم، كل مخططاتك فشلت. ما خليتك توصلي لابني مشان ما تخليني اتحسر عليه. اسكندر خلص راح وما بقى توصلي له ولا بأي شكل من الأشكال. انت مفكرة حالك شغلة، بس طلعتي ولا شيء قدامي. ما رح تقدري تصلي لسلطتي أبدا، لأنه كل واحد عم يقرب منك عم يعرف إنك أنت ولا شيء، وخصوصي اللي حواليكي لما عرفوكي على حقيقتك داروا ظهرهم إلك. عثمان، جنات، ذو الفقار. ذو الفقار؟ اللي كان معك، الحيط اللي كنتي ساندي ظهرك عليه انهد يا قسم. ذو الفقار خانك خيانة كبيرة، هو اللي هرب اسكندر. لا مو صح، ذو الفقار ما خاني ولا رح يخوني أبدا، بالعكس هو كان معي من بداية الأمر، بس نحن خدعناكي. انت هلأ بعتي ابنك الأمير اسكندر على الموت يا سلطانة. اسكندر. اسكندر. لا! اسكندر! اسكندر! لا! لك ليش؟ ليش؟ اسكندر! ليش؟ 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 ذو الفقار هذا أخي الوحيد. ذو الفقار، ذو الفقار. أنت اللي عملت هيك يا ذو الفقار؟ أنت قتلت أخي. قلي ليش؟ قلي ليش عملت هيك؟ لك أنا أمنتك على روحي، أنا أمنت فيك وصدقتك، أنت ليش خنتني؟ هوما شاه، أنا عملت الشيء اللي لازم أعمله من زمان. أنا سويت هيك مشان أحمي الدولة العلية من سفك الدم، فلا تلوميني. بعد عني هوما شاه، أنا ما عاد بدي أشوف خلقتك، ما بدي أشوفك. روح انقلع من وشي. هوما شاه، لك أنت واحد خاين، ما عاد بدي أشوف وشك. يلا انقلع من وشي يا حقير، ما بدي أشوفك ولا بدي أسمع صوتك. أنت طالق، لك أنت طالق، طالق.